هل تعرف شنو أهم قطعة تحمي جهازك من الاختراق؟ الباور سبراي. لكن شلون تختار واحد مناسب؟ خليني أوضحها. أول شي شوف الاستهلاك، قطعة، معالج، كرت الشاشة، وعدد الهاردات. بعدين اختار باور أعلى بنسبة 20 إلى 30% استهلاك كلي. مثال جهاز يحتاج 400 واط، خذ باور 550 واط على الأقل. لا تشتري رخيص، اختار ماركة محترمة وكفاءة 80 أو أفضل براند، وركز على كيبلات كرت الشاشة يحتاج 6 بين 8 بين، تأكد باور يدعمهم. باور مناسب، أداء ثابت، جهاز يعيش أطول. تابعني لمزيد من النصائح التجميعات.